السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أخي الكريم؟ بارك الله فيك. سألني أحد الإخوة: هل تصلح هذه الشاة للأضحية؟ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا شيخنا، الله يبارك فيكم. الذي يظهر والله أعلم، اللي على طرف الأذن هذا ليس بعيب. يقولون هذا يعلمون المواشي بهذا الإعلام للتمييز بينها أو للتفريق بينها. أما الثقب الذي في وسط الأذن هذا في محل نظر، والله أعلم بالسؤال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الحبيب، الأحوة ألا تصح هذه الشاة لهذه الرواية. وفي رواية أخرى ولو كانت ضعيفة لفظ خرقاه ولو كانت ضعيفة، ولكن هذه الرواية توثق مفهومه، فمفهوم هذا الحديث مقبولة. فالأحوة ألا تزح هذه الشاة ولو كان في جواز، والله تعالى أعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أبا المجد، الله يبارك فيك ويحفظك يا رب. أحسن الله إليكم. أخي الكريم، هذه الأضحية تجزئ إن شاء الله، ولا حرج في أدائها كأضحية لله عز وجل، لأن الشاة الموسومة هذه تسمى شاة موسومة، يعني معلمة عليها علامة من قبل الرعاة أو أصحابها ملاكها الأساسيين. هذه العلامة أو هذه الوسمة لا تؤثر في هذه الشاة على الصحيح من أقوال أهل العلم. وقولنا تجزئ هذا يعني أنها يعني مقبولة، لكن ليست هي الأفضل. الأفضل أن ينتقي الإنسان أفضل الشياه يقدمها لله عز وجل، هذا الأفضل. أما هل تجزئ فهي تجزئ، وإن شاء الله يعني أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من أصحابها. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وبارك فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا أخي؟ هذه الأضحية لا تصلح للأضحية لحديث علي رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن ولا نزحي بأوراء ولا مقابلة ولا مدابرة ولا خرقة ولا شرقة، أخرجه أحمد. وفي أذن هذا الأضحية شرق وخرق، ولهذا لا تصلح للأضحية. بارك الله فيكم.